احفظ نفسي يا رب لاني بار يا الهي، خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لاني اليك اصرخ النهار كله، فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي وإصغي إلى صوت تضرعي، في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابن أمتك، اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. هللويا. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله، أذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وسور وشعب الحبشة، هؤلاء كانوا هناك. صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي
الذي أسسها إلى لبن الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم فيك الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاح فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سقطة وشيطان الظهيرة يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأمل ومجازاة الخطاة تبصر لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدن ضربة من مسكنك لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك تقطأ الأفعى وملك الحيان وتسحق الأسد والتنين لأنه علي أتكلا فأنجيه أرفعه أستره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي الرب قد ملك ولبس الجلال لبس الرب القوة وتمنطق بها لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع كرسيك ثابت منذ البدء وأنت هو منذ الأزل رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة عجيبة هي أهوال البحر وعجيب هو الرب في الأعالي
شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا. يستجيب لك الرب في يوم شدتك، ينصرك اسمه إله يعقوب، يرسل لك عونا من قدسه ومن صهيون، يعضدك يذكر جميع ذبائحك ويستسمن محرقاتك. يعطيك الرب حسب قلبك ويتمم كل مشورتك. نعترف لك يا رب بخلاصك، وباسم إلهنا ننمو. يكمل الرب كل سؤالك. الآن علمت أن الرب قد خلص مسيحه واستجاب له من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بمركبات، وهؤلاء بخيل، ونحن باسم الرب إلهنا ننمو. هم عصروا وسقطوا ونحن قمنا وانتصبنا. يا رب خلص ملكك واستجب لنا يوم ندعوك. الرب يرعاني فلا يعوزني شاي، في مراع خضرا يسكنني، إلى ماء الراحة يرد نفسي، يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه. إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شرا، لأنك أنت معي. عصاك وعكازك هما يعزيانني. هيأت قدامي مائدة تجاه مضايقي، مسحت بالزيت رأسي، وكأسك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي، ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. الأرض وملؤها، المسكونة وجميع الساكنين فيها. هو على البحار أسسا، وعلى الأنهار هيأها. من يصعد إلى جبل الرب، أو من يقوم في موضع قدسه؟ الطاهر اليدين الناقي القلب، الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل، ولم يحنف بالغش. هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه.
هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، ليدخل مالك المال. من هو هذا ملك المال؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدائرية، فيدخل مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو ملك رب. فإني بدعتي سلكت على الرب توكلت، فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نق قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك. لم أجلس مع محفل باطل، ومع مخالف ناموس لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار، ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة، وأطوف بمسبحك يا رب، لأسمع صوت تسبيحك، وأنطق بجميع عجائبك. يا رب أحببت جمال بيتك، وموضعي مسكني مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي، ولا مع رجال الدماء حياتي، الذين في أيديهم الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، وانقذني وارحمني، لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعاد. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان، ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد
القرن صوت الرب يقطع لهيب النار صوت الرب يزلزل الكفر الرب يزلزل برية قادش صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد الرب يسكن في الطوفان الرب يجلس ملكا إلى الآبان الرب يعطي شعبه قوة الرب يبارك شعبه بالسلام هللويا أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب رتلوا للرب يا جميع قدسيه واعترفوا لذكر قدسه لأن سخطا في غضبه وحياة في رضا يحل البكاء وفي الصباح السرور أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الظهر يا رب بمصرة أعطيت جمالي قوة صرفت وجهك عني فصرت قلقا إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك سمع الرب فارحمني الرب صار لي عونا حولت نوحي إلى فرح لي مزقت مسحي ومنطقتني سرورا لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك هللويا أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين تسبحته في فمي بالرب تفتخر نفسي يسمع الودعاء فيفرحون عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا طلبت إلى الرب فاستجابني ومن جميع مخاوفي نجاني تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تغزى هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب
ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للإنسان المتكئ عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير. اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصديقين وأذنيه مصغيتان إلى طلباتهم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم. ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحك القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم ومبغض الصديقون يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه. إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء وقلبه يدمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا
ويتكلموا علي، تهامس علي جميع أعدائي، وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس، رتبوا علي، قالوا: ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم، بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يصار بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. هللويا. احكمني يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. يا رب نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقتي عدوي؟ أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخل إلى مذبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك يا رب بالكسارى، يا الله إلهي لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له، خلاص وجهي هو إلهي. باض قلبي بكلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر. إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الظهر. تقلت سيفك على فخذك أيها القوي، جلالك وجمالك استله وإن جاح وأملك. من أجل الحق والدعة والعدل وتهديك بالعجب يمينك، نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون،
كرسيك يا الله إلى دهر الدهور. قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من رفقاء المر والميعة والسليخة طيب ثيابك. من قصور العاجة التي أبهجتك بنات الملوك في تكريمك، قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب وشاب الذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي أذنك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين وله تسجد بنات صورة بالهدايا، وترجى وجه أغنياء شعوب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأطراف موشاة بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة. تدخل إلى الملك عزارة في إسرها جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل. من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الظهر وإلى ظهر دهور. هللويا. إلهنا ملجأنا وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجار الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها، فلا تتزعزعوا يعين الله وجهها. اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدي صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا أعمال الرب.
الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قصيهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، أرتفع بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوم، رتلوا لإلهنا رتلوا، رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسيه المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملكي وإلهي، وأرجو أن يغفر لي خطاياي من مزاميري. أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. يا الله إلهي إليك أبكر، عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض،
ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعادة. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف، وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته. يلهجون نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر، وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون، ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض، فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الأبرار، أما طريق المنافقين وتفكرت الشعوب بالباطل. قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيح قائلين: لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم، والرب يستهزئ بهم، حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجسه يرجفهم: أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه، لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي: أنت ابني وأنا اليوم ولدتك، سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض، لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. بل أنا أيها الملوك افهموا، تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية، هللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق،
عندما يتقض غضبي بسرعة. طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت هو ناصري مجدي ورافع راسي. بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص، وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني. ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخير؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. اسمع صراخي، اصغي الى صوت طلبتي. يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم
ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف ناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرزله الرم، أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرت نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديقين كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. ما
من أفواه الأطفال والرضعان هيأت صبحا من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده، أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته، كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. وقد قلت الأمانة من بني البشر، تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا، يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين؟ الآن أقوم يقول الرب، أصنع الخلاص علانية، كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف، وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الظهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى،
لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. مسكنك ومن يحل في جبل قدسك. السارك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه. فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأبد. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكأسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك. البهجة في يمينك إلى الانقضاء.
مجد الله، والفلك يخبر بعمل يديه، يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره، يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان، شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي، لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي، وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك، لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت
من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه، جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا، أحزان قلبي قد كسرت. أخرجني من شدائدي، انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائدي. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي قتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي، سترني بستر مظلته، وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلتي
ذبيحة التهليل أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك. كن لي معينا